أنا لا أعتدي كما تلاحظون الآن، أنا لا أعتدي عن الحيوانات، وإنما هو الضرورة أحكام. إنني نتغدى على الوجبات ديال الحيوانات كما تلاحظون الآن. أول واحد في العالم بيتغدى على الحيوان كما تلاحظون الآن. أول واحد في العالم بيتغدى بالوجبة ديال الحيوان كما تشاهدون الآن. عرفتي علاش؟ بنت عدا عليها ولكن عندها وليدات، راه حامله كما تلاحظون الان، راه هي حامله، عندها وليدات. كنت بنت غدا على الوجبات ديال هذا الحيوان، ما بغيتش نذكر سميتو باش ما ندير ليه الاشهار، ولكن راه حامله عندها وليدات. والله الا كنت بنت غدا بها كما تشاهدون الان، ها كنت بنت غدا بها، ولكن بقات فيا ما خصنيش نتعدى انا على هذا الحيوان، هو راه دارني الجوع، ولكن الضرورة احكم، ما خصنيش كنبن ندير لها التغدي على الوجبات، ونقدر نتغدى عليها، ولكن الضرورة احكم. عندها وليدات، حامله، بغات تولد، ما يمكن لياش نتعدى انا على هذا الحيوان، انه هو بندير به واحد الوجبة غذائية كما تلاحظون الان. ما بغيتش نتعدى على هذا الحيوان.